عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا ملاح. في لا فيديو تاع اليوم حبيت نهضر لكم على لي زويل، نهضر لكم على عندي دوكا 5، نهضر لكم على 5 ونقول لكم وشنو هما لي بيانفي تاع كل وحده فيهم واش كيفاش تقدروا تيليزيو كل وحده فيهم، كسوا لابو تاعكم ولا شعركم ولا ميم لو كور ديالكم، لي زونغل اكسيتيرا. دونك نقول لكم واش مليحه وكيفاش تقدروا تستعملوها. دونك نبدا لكم بالاولانيه. الاولانيه سي لويل دو ريسان. انا اللي عندي لويل دو ريسان، اللي عندي ولا زيت الخروع نعرفوها كامل، اللي عندي هي هكا، بصح صافا با دير كو غير هذه لي اوريجينال ولا غير هذه اللي مليحه تقدروا تلقاوها. مي شنو لازم تكونوا سور برك بلي سي لا فري كو بيور وماشي مخلطه مع زيت واحد اخرى. دونك واش مليحه لويل دو ريسان. دونك باش نبدا، قبل ما نبدا نقول لكم بلي كامل لي جويل نوريسونت و هيدراتونت. دونك عندهم كامل هاد لا بروبريتي تاع لا نوتريسيون هيدراتاسيون، هذه حاجه معروفه. دونك باش ماشي اشاك فوا نقول لكم نوريسونت هيدراتونت ولا بروتيكتريس ولا هاد العفايس. دونك هادو سي بروبريتي اللي باينين بور شاكون فيهم. لويل دو ريسان واش مليحه سي كو تقدروا ديماكيو بها، تقدروا كامل ديماكيو بلي زويل. لا بروبريتي تاع لويل دو ريسان سي كو مليحه كي ديماكيو بها سورتو عينيكم، باسكو شتو لي سيل كي يتنحاو اشاك فوا كي ديروا ماسكارا تقدروا تبروتيجيوهم كي توتيليزيو لويل دو ريسان. اذا عندكم لا بو سيش vous pouvez تاني تلابليكي باسكو elle soulage la sécheresse و تنحي لا ديزيدراتاسيون تاع لا بو. سيتادير كو اذا عندكم دي زون دو سيشريس في لا بو تاعكم تقدروا تحكموا تابليكيو وماسي في لا زون هذيك اي ترقدوا، وسينو تابليكيوها على كامل وجهكم، تخلوها تدخل ومن بعد ترقدوا بها. دونك اوليو ما تابليكيو اون كريم دو نوي. هذه دا كانت عندكم اون بو سيش، كانت عندكم اون بو نورمال تقدروا ديروها ديماكيو بها وتغسلوها جوست ابري. بصح اذا كانت عندكم اون بو غراس سي فري كو هادي تريغلي لو دير اكيليبر في لا سيكريسيون تاع لو سيبوم. مي شنو il faut pas تيكزاجيريو في لوتيليزاسيون تاعها، تقدروا ديماكيو بعد جوست ابري فو ميو تغسلوا وجهكم باسكو كي تغسلوا ما يقعدش هذاك لو فيني غرا. فوالا سي كو il faut pas تقعدوا ترقدوا بها ولا تابليكيوها بزاف الا عندكم اون بو غراس. الا عندكم لو كونتور دي جو تاعكم ساك معليش سي با غراف تقدروا ديروا. دونك واش تاني واش مليحه تاني هاديه سي كو نيتوا لي بور في لي بروفوندور. دونك تقدروا ديروها كي ديماكيو وما ديروش ان جل نيتوايون موراها، سي باسكو تنحيت نيتوا في لي بروفوندور اي دونك تنقص لي بوين نوار en même temps elle tonifie la peau, donc elle renforce la peau. تاني نعطيكم اون استيوس. دونك اذا عندكم اون بو ساش ديروها في كامل وجهكم، كامل ابليكيوها على كاع الوجه تاعكم. بعدا حكموا ان تيشو اللي يكون بروبر ويكون دو بريفيرونس سخون، فريمون سخون. دونك سخنوه في الميكرو اوند ولا كيما تحبوا، ومن بعد حطوه فوق وجهكم وتخلوه حتى كي تلمسوه تلقاوه برد. هكا من بعد تنحوا هذاك لو تيشو اي تغسلوا وجهكم ولا دونك هكا حين تلقاو بليك هذيك الويل دخلت. اي هكا كي تقعدوا ديروا هكا كل يوم راح تولي لابو تاعكم بوكو موان ساش على واش كانت. اذا عندكم دوكا ان بروبليم سي كو لي سيل تاعكم فارغين، واش ديروا تحكموا ان ماسكارا. سي هذه حاجه باينه كو طول لي سيل وتزيد لهم لو فوليوم. تحكموا الماسكارا قديم تغسلوه تري بيان لا بروس تنشفوها، بعدا vous ابليكيو بهذيك لا بروس على لي سيل تاعكم. او ليو تابليكيو ان برودوي تابليكيو لويل. بعدا كي تابليكيو لويل دو ريسان هذيك على لي سيل تاعكم كل يوم، سينو تحكموا انا تابليكيو في لو راسين، دونك في لا راسين تاع لي سيل. هكا راكم رايحين كي تنوضوا الصباح توصلوها، ومن بعد افورس ما ديروا هكا تولي يولوا يطوالوا لكم مع الوقت بيان سور باسكو حاجه ما تبان بالخف. دونك دوكا اذا عندكم تاني لي سورسيل تاعكم فارغين سي كو تحكموا هكا بصبعكم وتحطوا فوق لي سورسيل تاعكم باش يتعمروا. دوكا واش راني راح نهضر لكم سي لي في على لي شوفو. دونك عندها اني في هيدراتون نوريسون، هذه حاجه باينه. الا عندكم لي شوفو ساك مليح عليكم، لي شوفو تاعهم تاني مليح عليكم، لي زويل كامل ملاح بوغ هاد لو تيب تاع لي شوفو. مي واش عندها كوم بروبريتي على لي شوفو سي كو elle stimule la croissance تاعهم كو en volume ولا en longueur. دونك الا كنت تحوسوا شعركم يتعمر تابليكيوها فوق تابليكيوها في شعركم، ديروا كوم سي ان ماسك، ديروها deux à une fois à deux fois par semaine. وبعد سوا تحكموا une serviette اللي
تسخنوها تري بيان ومن بعد تحطوها وتقعدوا بها 30 مينوت باش تحلوا لي بور اي كو الزيت تدخل تري بيان داخل لي بور هادوك. اي سينو ترقدوا بها غدوه من داك الصباح تغسلوها. اي دوكا ويلا كنت عندكم شعركم ما يطولش راكم حايبين تستيمولي ولا لا بوس تاع لي شوفو، سي كو هنا لازم تابليكيو في لاراسين باسكو الشعر ما يبداش يطول من لي بوينت، هذه حاجه باينه ديك سي كو لازم تبداو تابليكيو من لاراسين. هنا تابليكيو على لي راسين 2 à 3 fois par semaine pendant 4 semaines. Pendant 4 semaines et puis vous passez ou ديروا une serviette sinon ترقدوا بها كيما تحبوا ومن بعد تقعدوا. دونك ابري ما يجوزوا لي 4 سيمين تريحوا 4 سيمين ما ديروهاش كونسي تخلوا شعركم يروبوزي وتخلوا لي بيان في هذوك يبداو يبانوا. ومن بعد كي يجوزوا هذوك لي 4 سيمين تاع الغوبو تعاودوا تريبرونيو تقعدوا تعاودوا تريبرونيو بوندون 4 سيمين وهي رايحه حتى تلحقوا لا لونغور اللي راكم حايبينها. دونك فوالا. و الى عندكم دي بوين نوار ولا دي امبيرفيكسيون تقدروا تابليكيوها سور لي بوين نوار باسكو تنحيهم. اي تاني مليحه بور لي زونغل يطوالو باسكو elle stimule كامل لا كرواسونس سوا تاع لي زونغل تاع لي شوفو تاع لي سيل تاع لي سورسيل. تحطوها في لي زونغل ترومبي ديروا دي بان دويل دونك ترومبي لي زونغل تاعكم فيها اون فوا دو فوا بار سيمين حتى وين لي زونغل تاعكم يطوالو. دوكا نهضر لكم دونك كملنا مع الويل دو ريسان. دوكا نهضر لكم على الويل دو كوكو. الويل دو كوكو انا اللي عندي سي تاع ايماني اللي جايه هكا سي لا بلو كونو دونك سي لوريجينال جايه هكايا لا تيكستور تاعها جايه جامده دونك كي تكون في البرد تجيك شغل اون كريم جامده وكي تكون في سخانه تذوب تولي زيت نورمال. ومن بعد هي كي تحكموها كي تحكموها هكا وتجبدوا بعدا فو كومونسي ابليكي تولي زيت تما تولي لا تيكستور تاعها زيت نورمال. الريحه تاعها هي القويه كامل فيهم عندها ريحه فريمون قويه تريح كيما نوع كوكو كيف سي لا لودور هاي لا لودور هذيك اللي تعجبني بزاف. دونك واش مليحه الويل دو كوكو سي l'huile لا بلو غراس فيهم دونك سي لا بلو نوريسونت سي لا بلو ريش en acide gras. اي دونك اذا عندكم دي شوفو سيك هذه هي l'idéal ليكم. الا عندكم دي بوينت سيش elle répare donc elle a une propriété réparatrice donc même pour la peau il a comme des irritations des sécheresses تاني مليحه. دوك انا هذاكم على un point très important c'est le contour des yeux. الا ما تحبوش utiliser une crème contour des yeux كان عندكم un contour des yeux sec ولا عندكم même des cernes. les cernes واش معناتها c'est que الدم ما يمشيش مليح autour des yeux تاعكم. دونك هنا واش ديروا سي كو vous appliquez bon les cernes باش نقول لكم اذا زدتوا بهم ما يروحوش ما كان تبداو تكسروا في راسكم وديروا العجب باش ما يروحوش سي خليقتكم جايه هكذا. مي وشنو تقدروا تنقصوهم دونك اذا كيكونوا باسكو بلو سيك كيكون لو كونتور دي يو سيك يكونوا لي سيرن سيك هذه حاجه باينه كراهم رايحين يبانوا اونكور بلوس سورتو كديروا لونتيسير تاعكم ما ماهوش رايح يبان شباب راح تبان لكم قشره وكاع. دونك لازم تيدراتيو لي سيرن تاعكم باش تنقصوهم دونك ما يولوش يبانوا فريمون كو يولوا يتكاموفلاو بلو فاسيلمون. دونك تحكموا l'huile de coco هذه كو تحطوها كوم اون كريم تاع كونتور دي يو او ما ديروا دي برودوي شيميك وغاليين اللي ما عندهم ما يديروا لكم. تحكموا وطابوتي هكا اوتور دي يو بعد ترقدوا بهم هكا راهي رايحه تنقص بزاف لا سيشخاص تاع الكونتور دي يو. دوكا نهضر لكم ثاني تويدا حبيتو ديماكيو بها تقدروا ديماكيو بها ثاني ديماكيي تري رابيدمون تنحي كامل لو تيب تاع الماكياج ديماكيي تري بيان. مي شنو عندكم اون بو غراس ايفيتيو بزاف ولا جوست ما تكملوا غسلوا وجهكم باسكو كي تغسلوا وجهكم تروح ما يقعدش كاع لو فينيغرا تاعها سي سكي بيان فيها. دونك هي ثاني واش عندها سور لا بو سي كو تنحي لي زيريتاسيون تنحي عندها ثاني اون اكسيون اونتياج دونك تنحي لي غيد. اذا عندكم في عمركم 25 ans الفوق اي كو بداو يكونوا عندكم لي بروميير غيد تاعكم ما تسناوش حتى يبانوا كومبليتمون باش تنحيهم باسكو سينو راكم ما تنحاوش تقدروا تابليكيوها تابليكيو لويل دو كوكو فوق لي غيد باسكو عندها اون اكسيون اونتياج كو تنحي تنقص لي غيد تاع لا بو. اي اذا عندكم دي بوينت ابيمي في شعركم اذا عندكم دي شوفو
اللي راحوا فيها تقدروا تريباريوهم بالhuile de coco. C'est la meilleure pour les points كامل la sécheresse تاع les cheveux. Il عندكم des cheveux gras, vaut mieux t'appliquer ما تابليكيوش على la racine mais على les longueurs et على les pointes. واش تقدروا تاني تديروا بها هذه؟ اذا عندكم لي ما جيرسيت، ما عندكم الصر بزاف في يديكم وعندكم يديكم حموره ولا، تقدروا ما تشيوش اون كريم بور لي مان اي كو تكون عندكم غير هذه ديروا بها كلش، تابليكيوها على يديكم تاني قبل ما ترقدوا دو بريفيرونس باسكو في الليل اللي يخدم كلش، تابليكيوها و هكا vous allez hydrater les mains تاعكم اي كو ينقصوا لهم هذوك لي جيرسور و لي بليسور تاعهم. واذا عندكم تاني دي ليفر ناشفين ولا عندكم لي جيرسور في لي ليفر تقدروا تابليكوها كوم بون ا ليفر او لو ما تابليكيو ان بون ا ليفر تحكموها و فو لابليكي كامل على لي ليفر تاعكم هكا باش يولوا باش ناشفين كو تسدموا لهم تريغليو لهم هاد لو بروبليم تاع لا سيشريس. encore حاجه وحده اخرى تاع الويل دو كوكو تاعي سي لي فتحه على لي دون. اذا عندكم دي دون ماشي بيوضاء عندكم سنانكم صفوره ولا عندها ان ايفي تزيد لا بلونشور تاع لي دون. دونك واش ديروا سي كو تابليكيوها كوم بان دو بوش، ديروا ان بان دو بوش بها اون فوا ولا دو فوا 3 فوا بار سيمين حتى 3 فوا تقدروا تخلوها 10 مينوت ومن بعد vous brossez les dents ديالكم نورمالمون. Et même elle prévient les caries, donc تنقص le risque تاع les caries, donc elle est très bien تانيت pour les dents. Pour les dents كيما قلت لكم سي كو ترجعهم بلوس بيوضة بلوس بريونت و تنقص لهم لو ريسك تاع كو يجوهم. نورمالمون قلت لكم دوكا كلش على الويل دو كوكو، حنهضر لكم على ويل دو شامبر ولا زيت الحشيش. زيت الحشيش انا اللي عندي جايه هكذايا اي كابوتي خلاصت لي ان توكا يجو جينيرالمون في دي بوتاي هكذا صغار. دونك l'huile de chanvre تاني بلا ما نقول لكم هيدراتونت نوريسونت اكسيتيرا هادو حاجات باينين كامل لي زويل هادي. دونك عندها ان رول في ليكيليبر تاع لو سيبوم، سي كال مانتيان ليكيليبر تاع لو سيبوم. elle est beaucoup plus conçue les peaux sèches كيما قلت لكم elle est beaucoup plus conçue ليكم باسكو هي اللي تنحي دونك soulager les zones de sécheresse soulager la sécheresse كيما كامل لي زويل هادوما ils sont beaucoup plus conçus pour les cheveux secs et les peaux sèches. Ça veut pas dire que les peaux grasses ou les عندهم les cheveux gras ما يديروهاش سي مي شنو لازم يديروها avec prudence parce que sinon باش ما ترجعكمش كلش غرا. دونك تنحي les irritations هادية et elle maintient l'équilibre تاع le sébum. donc الا le sébum تاعكم ما يخرجش bien c'est que elle va maintenir l'équilibre تاعو c'est que يولي يخرج خير. دونك عندها تانيت une propriété anti-inflammatoire على la peau. دونك هكا سي كو واش معناتها سي كو elle réduit les maladies ولا les inflammations تاع la peau كيما l'acné ولا ليكزيما ولا لاكني تقدر تنحيه. تقدروا تابليكيو على لاكني الا عندكم اون بو اكنيك تقدروا تابليكيو غير على لاكني باسكو جينيرالمون لي بو اكنيك يكونوا غراس ابليكيو على لاكني ديالكم باش هكا تنحي لانفلاماسيون باسكو لاكني ان فيت سي اون انفلاماسيون. دونك تنحي لانفلاماسيون باسكو عندها هاد لاكسيون انتي انفلاماتوار اي كو تنقص لكم بزاف لاكني تاعكم. Donc واش دير تاني سي كو تاميليوري l'élasticité تاع لا بو. دونك لا بو تولي بلوز الاستيك دونك تولي موان ريدي دونك ينقصوا لي ريد كيما كامل لي زويل تاعهم. اذا عندكم تاني l'huile de chanvre فاش مليحه سي كو تنقص لي روجور. دونك الا عندكم دي طاش روج في وجهكم تقدروا تابليكيوها سي كو تنحي كامل لي روجور تاع لا بو. عندكم دي طاش روج هكا بارتو ابليكيوها على لا بو ديالكم اي تنقص لكم بزاف وتنقص مام لي بوين نوار. اي دونك واش دير دوكا نهضركم على واش دير للشعر. لا بروبريتي تاعها سي كو بون ابار كالي نوريسونت هيدراتونت اللي قلت لكم ماشي اشاك فوا نعاود عندها تاني ان ايفي سي كو ما تخليش لي شوفو كولون باسكو علاش ميم لي شوفو غرا هادي تقدروا جو بريفير عندكم دي شوفو غرا جو بريفير ديروا l'huile de chanvre.
je vous conseille حبيتو ديروا الزيت لشعركم عندكم دي شوفو غراف vous avez le droit ça pas dire que ما ديروش الزيت باسكو الزيت هما اللي الزيوت هما اللي يرجعوا لي شوفو دو كاع تقدروا تابليكيو فو ميو لويل دو شومبر باسكو هي سي لي سابسوبر بزاف رابيدمون اذا عندكم شعركم يتسبك زعما كي ديروا الزيت يتسبك شعركم تقدروا ديروها باسكو هذه ما تسبكش الشعر شغل الشعر يابسوربيها بوكو بلو رابيدمون دايوغ انا اللي عندي دي شوفو ماشي غرا كي نابليكيها دايوغ كي نوض الصباح ما نصيبهاش فريمون ما نصيبش شعري مزيت شغل كلي يشربوا ميم كي نغسلها تروح بوكو بلو فاسيلمون على زيوتي الاخرين دونك هذه الا عندكم دي شوفو غرا كو فولي ديروا زيت ديروا لويل دو شومبر et l'huile de chanvre parce que elle s'absorbe beaucoup plus facilement là les autres huiles et même elle a un effet anti-pelliculaire donc il a comme les pellicules حطوا شويه فوق la racine et massez هكايا بعد تغسلوها تنحي les pellicules donc على هذاك l'effet que تنحي les pellicules دونك دوكا نهضر لكم على لويل دارغون تاع المروك باينه بليك لارغون ينوض غير في المروك هادي جينيرالمون ما تجيش مدرحه بزاف باسكو المروك غير هنا دونك ما جينيرالمون ما تجيش مدرحه كي تشوفوا لويل دارغون جينيرالمون تشوفوها توجور لا بيور دونك هادي ما تخافوش فريمون كي تشوفوا اللي عندي جايه هكذا ريحه تاعها ماشي كاع مليحه مي بون سون فو المهم سي كو الي افيكاس دونك لويل دارغون شنو هي l'huile d'argan elle est antioxydante anti-rides protectrice contre les UV donc c'est ça la propriété تاعها تقدروا تابليكيوها او ليو ليكران توتال جينيرالمون زيوتي يقولك الفو با تكسبوزيو لو سوليل بهم باسكو يكحلوا لا بو مي باغ كونطخ l'huile d'argan elle est encore protectrice donc elle est protectrice contre les UV تقدروا ديروها كوم écran توتال ديروها ومن بعد vous appliquez تخلوها تدخل بعد vous appliquez المكياج تاعكم ولا ميم في البحر ولا donc elle protège contre les rayons تاع لو سوليل دونك تانيت عندها elle est cicatrisante donc إذا عندكم دي cicatrices تقدروا تيتيليزوها فوقهم c'est que elle stimule la cicatrisation تاع لا بو تسمى إلا عندكم دي cicatrices تاع كني ولا et même elle est efficace pour les brûlures au cas où تحرقتوا ابليكيوها تانيت elle est bien ماشي تمتما خلوا شويه الاخر الحريق هذاك خليوه يبات ولا ومن بعد vous appliquez باش تنحوا تما لا cicatrice تاع لا brûlure et que عندكم des cheveux colorés et que vous voulez que la coloration تاعكم تشدلكم encore plus ou تكون éclatante encore plus تقدروا utiliser l'huile d'argan parce qu'elle a une propriété elle les cheveux colorés c'est qu'elle les protège ou elle garde l'éclat à la coloration تاعهم donc il a vous appliquez l'huile d'argan il a ديروا une coloration شعركم كحيبان طول لكم شريو l'huile d'argan appliquez-وها la coloration راح تشدلكم encore plus de temps بلا ما نقول تاني اني ضغط نوغي لي شوفو حاجه باينه هذه donc كملت لكم pour l'huile d'argan تاني vous pouvez utiliser pour la peau les ondes de sécheresse كامل تقدروا ديروهم في les ondes de sécheresse وشنو هذه ما تابليكيوهاش على لي لافغ باسكو الا دخلت لكم في فمكم كاتاستروف ديال الحريق ديجا الا بلعتوها اي بي لودور تاعها ماشي مليحه دونك ايفيتي ديروها فوق في فمكم في لي لافغ تقدروا ديروها في لي مان ولا ميم بور لي زونغل ديروا دي بان ديال بالhuile d'argan pour les ongles الحاجه اللي مليحه ليهم سي l'huile de ricin et l'huile d'argan l'huile d'olive bien sûr سي هاد ثلاثه سورتو الا تخلطوهم يكون ديروا دي بان دويل لي زونغل تاعكم بهم راح يكون عندكم ان ريزولتا بارفي دوكا نهضر لكم على لا ديرنيير هي l'huile d'amande douce ولا زيت اللوز انا اللي عندي جايه هكذايا ماشي غير هذه اللي قلت لكم لا بغيت تقدروا تلقاوها بزاف دونك l'huile d'amande douce هذه elle apaise تاني لي sécheresses les peaux irritées elle est indiquée particulièrement pour le type de peau بلا ما نقول لكم بليك c'est que c'est les mêmes propriétés que les autres huiles c'est que il ملاح beaucoup plus les peaux sèches et les cheveux secs donc parce qu'elle limite la déshydratation etc donc هذه تقدروا تابليكي sur les zones de sécheresse تاعكم تاني quelques gouttes ولا تابليكيوها sur كامل لا peau ديالكم et que تخلوها بينيتري او ليو ما ديروا لا كريم هيدراتونت صباح كي تنوضوا تقدروا ديروا l'huile d'amande douce على كامل وجهكم تروحوا دوروا في الدار تشربوا قهوه ما باليش انا ديروا واش تحبوا خلوها تدخل باسكو هذه البينيتر بلو فاسيلمون في لي بروفوندور تاع لا بو ومن بعد vous appliquez الماكياج ديالكم او ليو ما ديروا une crème hydratante donc هذه سي عندها ديجا une propriété et تقدروا même تاخذوها par voie interne تقدروا تبلعوها تشربوا une cuillère à café par jour اذا عندكم vraiment une peau très sèche ولا عندكم des zones de sécheresse تقدروا
تابليكي تشربوا من ديروها زعما فوق لا سالاد ولا تشربوها ديريكتومون، تقدروا تشربوا زيت ديريكتومون، سي كو تاخذوا اون كويير كافي بار جور. ومن بعد pendant quelques semaines يبان لي فيت تاع لا بو. دوكا اذا عندكم تاني دي جيرسور في لي ليفر وفي لي مان تقدروا تاني تابليكيوها نورمال، اي تقدروا ميم ديروها بور سونيي ليكزيما وكامل لي بروبليم تاع الكوير شوفولو كيما لي بيليكول و كيما لي بيليكول لا شوت وكاع تقدروا دونك تاني ديروها. Alors, normalement, c'est fini pour les huiles هادوما وليتهم لكم كامل، هدرت لكم كامل عليهم، قلت لكم كامل فاش تقدروا يوتيليزيوهم. جيسبر كو هاد لا فيديو ان شاء الله تكون نفعتكم وتكون عاونتكم. كيما قلت لكم بلا ما نوصيكم ابونيفو اي قولوا لي في لي كومونتير باسكو سا في بليزير كي نلقى لي كومونتير تاعكم اي كو تقولوا لي بلي عجبتكم لا فيديو. دونك قولوا لي تاكا اي ميم اذا ما عجبتكمش حاجه اي كو راكم حابين نسقم حاجه قولوها لي تانيت او على نقول لكم بقاو على خير لا بروشين فوا ان شاء الله.